الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الرجل أنه يعطي لزوجته أموال تالفة أو ممزقة أو مبللة علامة على سوء التفاهم بينهم في الحياة، ومنازعات كثيرة ومستمرة قد تؤدي إلى الانفصال أو الطلاق، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أنها تأخذ من أبيها أو أمها أموال مبللة أو ممزقة أو تالفة علامة على سوء التفاهم بين الأب وابنته كثيرا جدا، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تأخذ أموال مبللة أو ممزقة أو تالفة علامة أنها سوف تتزوج إنسان أسوأ من طليقها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. أما إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تعد النقود وكانت هذه النقود ناقصة علامة على تناقص المشاكل في الحياة، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الرجل في عمله أنه يأخذ أموال وكانت هذه الأموال بأرقام كبيرة، يعني عملة كبيرة زي 200 زي 100، علامة على ترقية له في العمل. أما إذا أخذ أموال من شخص ما وكانت بعملة صغيرة مثلا زي 5 و10 و20، والله أعلم، علامة اللي هيفضل فترة لا يترقى في العمل ولا يأخذ مكافأة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تعد النقود في المنام وكان هذا الحلم يتكرر معها علامة أنها امرأة تفكر في الأموال فقط، وأنها إنسانة جشعة ولا تفكر إلا في نفسها وتنسى زوجها وأولادها كثيرا، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أنه يعطي زوجته أموال علامة أنه ينفق على زوجته بقدر استطاعته في الحياة وهو لم يقصر في حقها، والله أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أنها دخلت غرفة نوم وكانت مفروشة من الحرير ووجدت في هذه الغرفة أموال بعملة كبيرة علامة أنها سوف تتزوج إنسان ثري وغني جدا، والله أعلى وأعلم. ثري وغني هنا يعني مش ميسور الحال دي ربع عيش، إنما لا، هنا غني يعني هيكون مليونير ملياردير كده، يعني هيكون غني بطريقة غير طبيعية، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. روى الإمام البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري. وفي اليوم يعني اليوم بيبدأ من أول صلاة الفجر إلى غروب الشمس. اللي يقول الذكر ده هواني 100 مرة ربنا سبحانه وتعالى يغفر له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. وعلى فكرة ربنا بيغفر الكبائر والصغائر وكل الذنوب، ولكن في بعض أهل العلم استثنى الذنوب اللي في حق الناس مؤجلة إلى يوم القيامة، ولكن الإنسان لو قاله كتير هيبقى له رصيد حسنات كتير،